مبلش حنا 447 عامت بعلى دالتها اب كتما مقاله غدنا سوات بتختلتي امنه اسلمنا باستفلالي هيمنه وسنا سرعه خبيرهم الله اكبر الله اكبر بريزيدنت قدات اسلمنا زوا مقاله حج نور سعيد زبعال استصقمون استمزابلن وغنات بمحجاز كنوعلو يقبايلهم امل العالم زركبوا مسلم حبرسب انكون حدا شحن 447 عامة هجرية عيد أضحى عرفة بشمين بشو زوا مقاله قدات اسلمنا نبرتن بسلام ابصحنا ابصحكم كبل يفتو عيدنا نايت حقواس معالتي فيستا معن سلازخونه استشجروا قرابتنا استمزاول وغناتنا كنحجزهم علنا مصايا عامت نايفورن سممعن سلام نخونلنا نمنه عيد مبارك بعال عيد على دحام مجلس حبراو دستان حاليتن يزبولم وانا صحافي حافشاو بيت مخر قدات اسلمنا حج محمد كحساي زبعال انتنبعل نستسقم بمحجازن نزحمم بمطيقن كخونا غنزيبهم انكوا نحد شحن 447 عامة هجرية عيد الأضحى بعل بسلام أبصحكم كبلي فوتي عيد مالت ناي حبر دستانبر كاب عقم خان العلي وصعيتات بمقبار زقبر بعل أيكونن عيد الأضحى كنبعل كلنا بمجمريا الله سبحانه وتعالى أننا مسكرنا نتوم ستصقم وغناتنا بمحجاز نزيبلهم بمهاب نحومات بمتياغن زعرقوا بمخدانن كخون يقبع بعال عيد على حالو مزبن حزب تግራይ ኣብ ፀበባን ናፍቆት ሰላምን ኮይኑ ይሕልፎ ከም ዘሎ ዝሓበሩ حج محمد كحساي ተመዛበልቲና መረቦቶም ንክምለሱ ድማ ሰናይ ትምነቶም ገሊጾም ናይ ሎማ ዓመት عيد الأضحى عرفة بحفشا تግራይና ኣብ ከቢድ ፀበባ ኣብ እትርከበሉ ህዝብና ድማ ሰላምን ቅሳነትን بنافقات زبيلو زلوا فولي جزء. سلذي كلهم نايوشتن دجن أكلات نسلام كتسرحو حتنا نقرب. بفلا يدما مسلم محبرسب. أبزب عرزي زي دعاء نسلام كجبر يجبع. زت أمي زت أقبلو زفنا قولو وجناتنا نام ربتهم زملا سلو فقري زفنلو رحمته كوردلنا فتاري كل زخنا الله سبحانه وتعالى نلمن تاريخاو مسجد النجاشيم أبجزياو مسجد تكال تمرتي ساينسن بهلن ودحورات هاجرات نك مسجد أبركتون زجورو أكلات دما حج محمد أمسجنهم زحلف ورحي تاريخاوي مسجد النجاشي أبي نسكو ناي جزياوي مسجبا مفصمو عوي تسجن عوتني أزيد نتوريزم إيكونومي نكللنا عوي ربح هذا الله انتخون نزي ليتن قطر نسرحو كلهم وجنات قبل بي نمسجن إياك نعبد وإياك نستعين